Bonjour، يظهر لي يا جماعة من ال tenue نتاعي باين اللي اني ماشية في بلاصة فيها activité، which is hiking. اول مرة نعمل hiking في حياتي. Donc tenue، outfit، quick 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 check خاطر ما عادش وقت. سبادري Adidas comfy، jean، short jean Zara، هذه ancienne collection من موجود، crop top Zara ديما موجود basique، والمريول هذا زاد كيف كيف Zara عادي simple noir، حاجة باش نبدت عليا الدنيا. المهم في ال sac à dos نتاعي هزت ماء وكا نعم باش نشري من برا حاجات اخرين. Donc let's go، يلا bye bye. شاشا، عسلامة. يا جماعة احنا censé ما نهبطوش في البلاصة هذه راه، اما شذا قالت لنا راهو نجمو نهبطوا ما ساعتين وما ساعتين ونص فما ال train يجي نهبطوا نعملوا دورة خفيفة. احنا déjà الخفيف مازال ما وصلناش للبلاصة، déjà ما ساعتين ودرج. ها وجهي كان خلطنا على ال train. المحامي يقول لك تنجم تدافع على روحك راه. Bonjour، شوف درت الفيديو تصوير وكل وكل وكل. عندي rendez-vous مع طبيب dans 5 minutes، مازلت تو ما وصلتش وكمل censé باش نمشي صايمه. يا اخي في الفيديو شربت ونسيت روحي جملة اللي لازمني نقعد صايمه خاطر ممكن نعمل تحاليل. Good start of the day. Mais الضحكة ديما موجودة. Bonne journée، بعد نزيدو نحكيو اكثر. عسلامة يا جماعة، شنو أحوالكم؟ شنو عاملين؟ شنو أموركم؟ هذا حاسيلو مقسم هكا على برشا أيامات، هكا genre رسمي برشا أيامات. اليوم سبت déjà و censé يهبط البارح ال vlog، mais قلت خليني نزيد نعدي معاكم ال week-end، نوريكم في ال week-end شنو نعمل. ماشي حاسيلو نقضي لكم زين، ان شاء الله نهاركم فل، ان شاء الله ال vlog هكا يتعدى لكم خفيف يا ربي. وميرسي على كومنتاراتكم، ميرسي ديما خاطركم موجودين وتعاونوا فيا وتشجعوا فيا. I'm in love. عسلامة يا جماعة، حسيت اسمه تعديت باش نعمل pause نتاع ماكل. Recommandé لكم البلاصة هذيا، اسمها علي. C'est bon، كليت الكسكروت و ça y est وكملت. C'est bon، ça y est. اما جيت بس باش recommandé لكم، موجود في مارين بلاتس. تاخذ ساندويتش اللوطة وتطلع الفوق، عندك وين تقعد هكا معناتها طاولة وكل شيء، و de plus تطلع على قلب المارين بلاتس لهنا مش donc اسوامه باهي على بركة. الساندويتش ياسر معجش نظيف، جربته مش مرة مش اثنين. كلوه ورحموا على والدين. هكا نكملوا تو مشيتنا ونكملوا قضيتنا. عسلامة يا جماعة، روحت للدار وكملت قضيت قضيتي. نوريكم شنو خديت. خديت هكا حكاية خفيف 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 على الاخر معناتها. مشيت اول حاجة Primark، شلايك، مش شلايكة، ما عرفتش نطلب شلايكة، mais bon خديت حسيت شلايك برسمي اللي عندهم Primark والله نعمة والله. معناتها شلايكة على 50 سنتيم رو قاعدين نحكيو حاجة متلقاش في حتى بلاصة، شلايكة بلاستيك 50 سنتيم. خديت زوز، خديت الشابو هذايا. هذا بالنسبة لل Primark. الحاجة الثانية اللي خديتها نهار ان شاء الله قلت نروح لتونس، cadeau لباتي Hugo Boss The Scent. يعطيكم هكا coffret فيه déodorant و بارفان. واحد samples، شو يسميو، des échantillons parfum. واحدة Mont Blanc، الاخرى Ambassador for Men. كم نروح بها زاد الدار به. وشنو خديت اخر الحاجة الاخرى؟ الشيء هذا. اني généralement نلبس الشركة هذه، جاتني cadeau وفيها عينك ومحلاها ونحبها على الاخر، عمرها ما تنحى من رقبتي. خديت الشركة ذي، هي 18 carats، en fait مش 18 carats، هي 9.25 فضة ومغطسة في الذهب 18 carats ومعها natural pearl. شخت عليها شخت عليها على الاخر، ونصور باش نبدل هذه بهذه، نتصور كهو. خديتها من TK Maxx، خديتها ب 16 اورو. مازلت ما عرفتش نحبها قصيرة ولا طويلة. يا هيا شيخة بحال كا. هذاك هو شنو خديت اليوم. وصلنا لاخر ال vlog، ان شاء الله ال vlog هكا يكون خفيف وحبيتوه وعجبكم. باش تعملوا subscribe وتحطوا لي des commentaires، وان شاء الله نتلاقاو في ال vlog الجاي. Bye bye.